الله وكتبه ورسله. زين ابني. زين. يا عيني يا قلبي، هاي تقريبا نقطتين. شو هالشغله هاي؟ هذا شوف النص، انت هاي واحد باثنين، هذا شوف واحد للنص. Okay. وهذا النص الاخ، شوف هذا مو استعدلت. باو اوف okay. شوف شوف شلون صار. ها ابو تالا. شوف انت ما تطلع لي منها. يا يعني مو من الاخر، مو من المكان ما وقفت. لا هسه اجي على هذه الدائرة، هاي الدائرة. هاي باوع، هاي تدوير. هاي دائرة. هاي دائرة، اذا دائرة عدم هاي دائرة. هاي دائرة، مو قلت لابو هاي دائرة. فهمها فهمها. هسه نسوي لها جوا، تطلع منها لفوق وتباوع هنا. ايوه. شوف. Okay. هسه صارت كبيرة هاي، انا ما اريد هاي. لان رحنا زايد. شوف اي منها. مو تروح زايد، هاي عين، هاي عين، هاي. شلون؟ توصل لهنا هاي الدائرة، عين شلون هسه؟ هاي عين، هاي. اللي في الداخل؟ ايه هاي عين. اي صحيح. ايه هاي مو جت بنا صعدت قصد دائرة. هاي بعرض القلم. ايه ايش مو عرض القلم، هاي شنو احكي لك هاي الزاوية، هاي الزاوية، ايه هاي افترت مو هاي زاوية، هاي الزاوية. ايوه صحيح. نعطي عرض شوية هذا. يا عيني. هذا هسه هنا تقدر تحدد مجموع لو مرسل. مجموع اكيد. مجموع. هذا مجموع يصير اصغر هذا. تجي دائرة هنا. شوف ايش دحين من هنا اقدر اسوي قاف كله. كاف كذا. اي نعم، هو يمشي الراس تضبطه والعنق. نفس الراس والعنق انت تتصرف به. الفاء الساد نفس عنق المرسل ولا؟ نفس المرسل. عافية. اي عافية. حلو خوش. واحد. زين.